يعني الآن كثير من المسلمين يقول لك أقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم، والرسول قدوتنا الحسنة وكذا وكذا وكذا. لكن انظر تعال وانظر كيف يتعامل مع إخوانه المسلمين. يعني لا نذهب بعيدا ونقول كيف يتعامل مع غير المسلمين، نقول كيف يتعامل مع إخوانه المسلمين. فالذي يتجرأ ويكفر مسلما، يكفر مسلم لمخالفته له في فكرة أو في رأي أو في معتقد، لا يبالي أن يخرجه من حظيرة الإيمان لحظيرة الكفر، ثم يقول لك لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وأخلاق الرسول طيب متى علمنا أن الرسول صلى الله عليه وسلم أخرج مؤمنا من دائرة الإيمان إلى دائرة الشرك، مع أن أصحابه تصدر منهم مخالفات بعضها مخالفة جسيمة، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم يأبى عن إصدار أحكام قوية في حق أتباعه. يعني حاطب بن أبي بلتعة ماذا فعل في قضية فتح مكة؟ يسرب سر من أسرار المسلمين قد تكون له نتائج يعني سيئة، عواقب سيئة على الأمة الإسلامية. الرسول صلى الله عليه وسلم يريد أن يباغت القريشيين في مكة، ويأتي حاطب يسرب هذا الخبر، يرسل رسالة سرية. الرسول صلى الله عليه وسلم لم يقل له أنت قد وقعت في الردة، خرجت من حظيرة الإيمان، أنت من المشركين، أنت مطرود من الجماعة الإسلامية. لم يفعل شيئا من ذلك صلى الله عليه وسلم. هنا فعلا لما نريد أن نقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم لا نقتدي بكلام أو بشعارات أو بعبارات، كل واحد منا يتقن فن العبارة، ولكن الاقتداء بالرسول صلى الله عليه وسلم يكون عندما يبتلى أحدنا بمثل هذه المواقف التي فعلا يتمحص منها المقتدي من غير المقتدي. الآن الأمة الإسلامية لا تحسن التعامل مع بعضها البعض، فأنى لها أن تحسن التعامل مع غيرها؟ فأكفر شخص لمخالفته لي في معتقد أو في فكرة، ناهيك عن ما أجري عليها من أحكام، أكفره، أخرجه من حظيرة الإيمان، لا أحل مناكحته ولا الصلاة خلفه ولا الصلاة عليه ولا توريثه، يجري الأحكام. والأعظم والأطم أن يقتل مسلم مسلما باسم الإيمان، ولهدم الكعبة أهون عند الله من دم امرئ مسلم. فتلقاه يتقرب إلى الله، يقتل أخاه المسلم وهو يكبر أو يذكر الله أو يقول بسم الله، ويرى نفسه شهيدا، بينما هو الخوف عليه أن يسأله الله عز وجل وأن يوقفه موقفا عظيما: بأي حق قتلت هذا المسلم؟ قد نختلف بيننا، ولكن يركب الشيطان أحدنا فيتخذ موقف من أخيه المسلم، ولربما لأن يلقى شيطانا أو عدوا أو مشركا أو يهوديا أو نصرانيا أو مجوسيا خيرا له من أن يلقى أخاه المسلم هذا في طريق بسبب مواقف معينة نقترن أو نبتعد فيها، ثم بعد ذلك نزعم بأننا نقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم من أحبابه وأتباعه وأنصاره.